السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى واجمل اخوات في الدنيا؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بالف خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض القلقاس اللي كنا مفرزينه مع بعض في تفريزات شهر رمضان الكريم. كنا مفرزين القلقاس والسلق بتاع القلقاس. هسيب لكم اللينك بتاع الفيديو ان شاء الله في اول تعليق مثبت او في صندوق الوصف. قد ايه يا بنات التفريزات بتفرق معانا كتير جدا، بتفرق معانا في الوقت وفي الجهد وفي الميزانية، وكمان كده لو انت اخر الشهر ومش معاكي فلوس او جايلك ضيوف فجأة، وكمان لو انت عايزة تطلعي من المطبخ كده عشان الدنيا حر، بجد بتوفر معانا كتير جدا جدا. وكمان بيتك كده بيبقى مليان بالخير دايما، يا رب بيتكم مليانة بالخير والستر والسعادة اللهم امين. اول حاجة حطيت حلة فيها مية على النار، اول ما غليت نزلت ببصلاية وجزراية وطماطماية وورق لوري وحبهان، وبعدين سقطت اللحمة بتاعتي. اول ما يظهر ريم على الوش كده ببدأ ان انا اشيله اول باول، وبعدين نزلت بنص معلقه من الفلفل الاسود وغطيت على اللحمه لحد ما استوت كده نص تسويه. بعد كده هنزل عليها بالملح على قد كميه اللحمه، وبعدين هغطي عليها بقى لحد ما تستوي كده 80%. انا مش عايزه اللحمه تاخد تسويه كامله، اول ما تستوي 80% هبدا ان انا اشيلها من الشوربه كده بالشكل ده، علشان انا عايزه اللحمه تكمل التسويه بتاعتها في القلقاس عشان ياخدوا كده من طعم بعض. بعد كده هبدا ان انا اصفي الشوربه علشان استخدمها للقلقاس. هصفيها كده بالشكل ده، وبعدين القلقاس يا بنات دلوقتي في الوقت ده في الفريزر. اول بقى ما الشوربه تبدا تغلي هولع عليها النار، واول ما تبدا تغلي تاخد كده غلوتين، هبدا ان انا اروح اجي اطلع القلقاس من الفريزر. خطوه مهمه جدا جدا ان انت تطلعوا القلقاس في ساعتها، اول ما الشوربه تبدا تغلي كده بتطلعيه من الفريزر في ساعتها، وبعدين بتحطيه في الشوربه وهو مجمد. شايفين لونه ولا اتغير، ولا لونه اتغير ولا اسود ولا اي حاجه، وطعمه بجد في منتهى الجمال. بصوا كل ده يا بنات اللي هو الكيس، علشان هو كان طبعا في الفريزر فمش باين البياض بتاع القلقاس. القلقاس ابيض كانك لسه مقشراه حالا. والله طعمه تحفه بجد. وفر معايا كتير جدا جدا، والتفريزات بتفرق معايا كتير جدا جدا جدا. هبدا بقى ان انا احط القلقاس بتاعي بعد ما الشوربه غليت بالشكل ده. شايفين البياض بتاعه؟ هوريكم كمان لما يفك كده من بعضه كده، هبدا اوريهولكم قبل ما احط عليه السلق والكزبره. بصوا بعد ما خد غلوتين وبدا يفك كده في الشوربه، شوفوا اللون بتاعه. شايفين البياض؟ ولا اسود ولا لونه اتغير، وبجد تحفه. وهياخد غلوتين اتنين وهتلاقيه زي الزبده معاكي. هنا بقى اول ما خد غلوتين تلاتة هبدا ان انا انزل بالسلق والكزبره اللي كنا عاملينهم مع بعض. كنا مفرزينهم برضو في حلقه تفريز القلقاس، او ربنا كده ذكرني ان شاء الله ممكن يكون في حلقه منفصله هسيبه لكم في اللينك بتاعه في صندوق الوصف. هنحط بقى على قد ما انت عايزه اللون بتاع القلقاس. هنحط السلق والكزبره، عايزاه اخضر عن كده هتحطي كمان مكعب، عايزاه بتحبيه يكون الخضار بتاعه غامق شويه بتحطي سلق وكزبره، عايزاه يبقى فاتح بتقللي من السلق والكزبره. تمام كده خلاص. السلق بتاعي خلاص في ثانيه لثانيه. اول بقى ما ياخد كده نص تسويه، شايفين هو لسه جامد بيتقطع كده بصعوبه، يعني لسه جامد شويه. نص تسويه بالظبط، ياخد غلوتين ثلاثه هبدا ان انا انزل بقى باللحمه بتاعتي علشان تكمل تسويه كده في القلقاس، ويبقى طعمهم كده بجد تحفه. تمام. شايفين اللون بتاعه؟ شايفين الخضار؟ وشايفين الجمال؟ وشايفين الريحه؟ شامين الريحة؟ ريحته تحفة تحفة تحفة. بجد من أحلى الحاجات اللي أنا بحب أفرزها القلقاس. فرزنا بزلة، فرزنا كوسة، فرزنا ملوخية خضراء، فرزنا طماطم، فرزنا كوسة، فرزنا قرع عسلي، فرزنا حاجات كتيرة جدا جدا. خلاص استوى معايا. بعد كده هشيله بقى من على النار، وهبدأ ان انا اعمل رز كده حبة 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 وحبة. حطيت كده معلقه كبيره من السمنه البلدي ومعلقتين من الزيت. هبدا ان انا انزل بنص كميه من الرز. اول ما تديني اللون الذهبي القمر ده هنزل ببقيه الكميه، وبعدين هحط الملح على قد الرز، وبعدين هزودها بميه مغليه. الميه بتكون كده مغطيه الرز بعقله صوبع. تمام. اول ما تتشرب الميه هنبدا نديها تقليبه كويسه جدا، ونغطي عليها ونهدي النار زي الشمعة لحد ما يستوي معانا. تمام. الرز يطلع معانا مفلفل، القلقاس طعمه خطير. عايزه اقول لكم الريحه في الوقت ده يا بنات، ريحه السلق والكزبره وريحه القلقاس قلب المكان بجد، ريحته تحفه.
هنعمل بقى شويه رز كده حبه وحبه زي ما انتم شايفين، هنديله تقليبه. بس اهم حاجه الرز قبل ما تشرب الميه كلها، يعني ما يكون لسه فيه شويه ميه صغيرين، ابداي قلبيه وغطي وهدي عليه النار خالص لحد ما يكمل التسويه براحته. هنا بقى غسلت خضره، كزبره وبقدونس وشبت وطماطم وفلفل وجزر وخيار. بصي اي خضار عندك، اي خضار عندك بقى كده اغسليه حلو، وبعدين نقعته في ميه بخل، وبعدين قطعته بالشكل ده، وعامل بقى طبق سلطه في منتهى الجمال. هنقلب كل ده كده مع بعضه، وبعدين هنعمل بقى الدريسنج بتاع السلطه. حطيت في البوله دي معلقه من الخل، ومعلقه من الزيت، ومعلقه من الليمون. هحط عليها بقى ربع معلقه من الكمون، ربع معلقه من الكزبره، من البابريكا، من الفلفل الاسود، وربع معلقه من الملح، وربع معلقه من السكر، وكمان هحط نص كده معلقه من الثوم. وكمان هقلب كويس، وبعد كده هنحط بقى ميه متلجه من التلاجة، ميه شويه ميه حلوين، وبعدين هنحط الدريسنج بتاعنا على السلطه بالشكل ده. اهم حاجه يا بنات نص او ربع معلقه السكر، دي بتفرق جدا جدا. هناخد بقى طبق السلطه القمر ده ونحطه في التلاجة على مغرب بقى الاكل يكون يعني ساعه شويه. الرز مفلفل جدا وبجد تحفه. شايفين الطبق ده يا بنات اللي انا بغرف فيه نار خفيف جدا، وبصوا عماله كده بدل بصوابعي عشان خفيف والرز سخن مولع. ربنا يا رب يجرنا منها، اللهم امين يا رب العالمين. الرز مفلفل جدا والاكل طعمه خطير، وما خدش مننا اي وقت في التحضير، وبجد يعني وفر معايا كتير جدا. عايزه اقول لكم ان انا عملت الاكل ده كده ما كلفنيش اي حاجه. انا عندي اللحمه بتاعت كان باقي عندي في من العيد، والقلقاس متفرز والسلق متفرز والرز عندي والطماطم والخضره. دايما يا رب بيوتكم مليانه بالخير يا حبايب قلبي يا رب كده. ويا رب اشوفكم كده يا رب في اسعد حال، ويدخل عليكم الهنا والسرور والخير يا رب العالمين. شايفينه القلقاس وجماله بجد تحفه، ولا ريحته خطيره. خلصنا كده الطبق بتاعنا، وغرفنا الرز وعملنا السلطة كده. الحلقة بتاعتنا خلصت، وبجد القلقاس دايب واللحمة دايبة والرز مفلفل، حاجة كده قمر. اتمنى الفيديو يعجبكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في اللايك الحلو منكم والاشتراك في القناة. لو انتم مش مشتركين تنوروني وتشرفوني، يبقى شرف ليا وجودكم الجميل في حياتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.